كوني دي توالي ندا مثلا مازال مرة في اللون ثم ديث نون تسمجاز نسوفا كويسون رغم سويسين ستوثلايث نتمازيغ في تمديث بوساكي الأربعة دقوميس نتمديث بوساكي نوغال فيكس دي توغيت غاري لي حالة نتسرثيث غاري لي حالة نتنكرا ذو موسو تيغرا ولا بغدود الدزايري يك تكميلا تساوى قرناكي ثورا نوغال دغا دي توغيت غاروين دي ضران الساكي دي توغيرت لوان أندا يتشوايين ثمليلي في المند بوسويس 10 وبارح غافرانت نتسلويث ديسمبر دي تدون كفرانت إيغونزان إدزايريين أساكي ذي ثوفيرت لالي بنفليسي دي روحان يملان ذويذ دي بدنا الغرس ما تشيخي الله ذي قخام قذلس على زعمو إمزدا ذويذ إثي غونزان وثبض المي تسينا نفوس غاروم ذكار ذو ميوات تصبذ يتواطفن غير ثشيوين ذيك سالن إديفغان تصبذ إيجي تواجه الحمدا غندي ثيثيوين تمسول تايكس خدمن الجيزاني السرويين غاني تواسنس لي لاكريموجان أرنو الغرس ذا غن الزدما سيبلان دين نسني وكن أظفرقا إمسفانيا أكن ذا غن السخدمن أما تي كارتوشيني يج صحاحين إمسفانيا لي بالا بلون لي بال اون كاوتشو أرنو أرغرس ذا غن البومباتني يج صفرقا إمسفانيا ناغو لي بومب أسول دي سونت ذيك سالن إنغوران إديفغان بلا مانيغ فكان دو سووث هاين دي ضراني الكل ناغ أسوير بوذي تواجرحان دا تواحزن والحساب نسن بين إدي ضران الساقي ثوبير تسكن ذا أدن سيك تمغلي وأدن سيك ثيط غاري موسوين النظام ماذي وهران ماذي ليزيسير أما ذي سيدي عيش ذي الصدوق ذي وقاس ذي ميرابو نا ذي ثمناضين النظام تمورث للجزائر نغد إلمن بنتساوى قرنا ثورة من تقرا ولا تنكرا بهذوذ الجزائري كسوثورن ثوذوث كسوثورن أفدل إكسوثورن الجزائر بازكا نلاز ذي الحرمة لو ذي الساغ ذي قوكال نمولا نسن قوكال لجلي نسن أذابو يسمع زي قمان الديار إوين يبغى وغرف الزين إذا كلت النظام عندما ثبهم ثيلين ثم دي ثنون تسمجاز تكني دنغي هي ذي ثزورة ذي قومي السكي دنغال ذي ثوقيت وين دي ضران السكي ذي ثوفير تسيمين يتشوعين ثمليليث المند بوسويس 10 أنو فرح في فرانت نتسلويث 12 دي ديسمبر دي تدون إغنزان إدزايريين مشا أذافو ذا ثناقرا وقارن تساقي كان إتسفراث إدزايريين قارنا سن ويقين إدقر مدان دي قفافن دي 5 سن نسني ثنا الدنيا كانت طفن أم قياض طفن إمضقان ذو قذافو أشحال ذا سقوا ساقي ثورا ورقرين كرا نومينوث أمر تطنسن أذخذ من كرا ماذو غارن ذي سلواين ذي الجزائر كل يوم أم كي يفتو كل يوم أم كي تدي قارب كي يتمسلاي ذا شو كفغاد يخدم وذا شو وغرا يسيوض أثي خدم ثلاث خدمنت أشحال آقي تيريريث نيزايرين أم ذيا الساكين يالي بنفليس يقروحن غار ثوفيرت ستيملي ثنس ذو قخام قذلس علي زاموم وثلاد ماشي خلا يقروحن أرغورس مشانسا يقول وريحنيث يكشم غار تزقانين ومسلاي ذيك سالن ديما أثنج كان يارث الشيوين دي فران ثم ديث بوساقي سي الصباح في الجوان تسعة يمزدغ ذويدي ديالني ثغرين أن يلمزين نمسون توفيرت يضلين ذي ثيكلين سندقيض الدينان أزكا ونسجارة ثملين ثاقين التيلين زين ذم قياس يوم بغيقني عندي لو خام قذلس على زاموم ثم سلطان التين داغن اسدي زين ذم قياس لا تذينا أختين الريتين شطب مذكار ذي ثزورة المزيان وتستوغون وشنون تفرنت ود تيليارا وقارن داغن السوغان نسنا لي سلوغون سن ميال أذافو ميال أثوناغراو مشا مزران بلي علي بن فليس دكسالن إنقورا بلاثان يبضد وثان يتياقا ذيك شميلات شط بومذكاري مسولتا ذو ذيك سخدمن يغيل أم ذياس البومباثي سترويان ستكارتوشين ثيش بحانين لي بالا بلون لي بال اون كاوتشو لوك ذو البومباثني داغن يسروالن ويصفرقن إمسفانيين لي بومب أسور دي سونت إدكاثن سيثم كحيال نسن لوك داغن الحرج النظن أكن ذا تخدمن الظلمات تستغولا سيبلانديين ننسن ذي تم سلطان تمناط توفيرت يارث الشيوين ديماني ديك سالن إدي تفغن السياوسيا بيض إقلان وقارن ثماوث والسلاين إسالن ذقنا وقارن تفاصيل أثي دنوالين يذوان ذي الروبورتاجاكي بوم دا كلنا علي دون الساقي غاف تغزين التصفحيث تمديث بوساقي ذي توفيرتس
مجيدين دوفون لا ولايه يواكلني اسنيني ابن فليس وكن حواجه هذاك يذبونا يوجد الغرس نيتني شكعنا نخدم شو من السن الشكر نتي تقارانا وثنا نصلك لي موجان وكني كيفاش نلغ عريان الشعب البويله راه يقول لك يا بن فليس ما كانش الانتخابات ما تفرشيش علينا باش نفوتيو ما نفوتيش مع العصابات هذو لجان هذو الله يبارك راهم واعيين وقاريين ما يفوتوش عليكم يا صحاب سنه الرابعه ما عندكمش المستوى نتاع لجان هذو حبينا نسلموا السلطه للجان ماشي انتم نتاع 85 سنه نتاع 70 سنه اعينا منكم اعينا من العجزه حبينا لجان اللي يحكمونا ماشي انتوما خلاص انتوما تجيو هنايا بلا طونسيون نتاعكم تجيو بالمرض السكر نتاعكم الله يهديكم خطاونا حبينا يحكمونا لجان ماشي انتوما. Plus d'un assassin, là ils sont 27 martyrs. Plus combien de gens brisés en 2001 ذنتاقر بريمين لا مارش 14 جوان 2001 ذنتاقر مدنا الحبس ذنتاقر عند العصابة اساقي يسادر يورق بلاله Je m'adresse à monsieur Ben Rkhis. Moi, je le traite Ben Rkhis. Pourquoi? Parce que il méprise le peuple algérien depuis 10 mois, depuis le 22/2/2019. Il ne veut pas entendre les revendications du peuple. Il a fait la sourde oreille aux revendications du peuple. Lui qui est du système. Nous, on ne s'étonne pas parce que c'est lui et les 4 autres, c'est des candidats du pouvoir imposés par le pouvoir. Parce qu'il a des dossiers sur eux, certainement. Parce que, en voyant la foule, chaque vendredi, le peuple descend massivement dans les rues, à travers les 48 wilayas de l'Algérie. Ce peuple maintenant, il est uni. انتم كسرونا ما تكسروناش كسرونا نكسروا خدمتكم سيبو عيد منكم خلاص صح دولة عيد عليكم من وش كان نشوفكم خلاص ولاش هذيك كاع كي 127 جمال يعلم الفليس كي يبي اساسيني لي 127 جون يعلم الفليس كي يعطي ترويله كابيلي هذا انا ساعتين نفوت بالسيف Que sa pérennité au pouvoir. Il a gouverné depuis 62, soit 57 ans de règne, sans partage, au mépris du peuple. Les présidents qui ont toujours été désignés par des semblants électoraux, cette fois-ci le peuple, il a sonné le gras de ce système. On ne veut plus de vous. On ne veut plus de vous. Le peuple vous a vomi. Le peuple en a marre de vous. Faites ce que vous voulez. Les manœuvres perfides que vous avez utilisées contre ce peuple algérien, aucune n'a réussi. Le peuple est toujours vainqueur. المجد لله والمجد للشعب الجزائري.
تيجيني توني وين روبورتاج كيم بلا شيك نوالين اوغار فلاس وبلا شيك دا غنا دالين اوغار نسالن ذو قلنا لا دا في السوير نا اندا واش حال تحزن ما الى نطرن نونترنا راوي دي تحزن الساكي ذي ثوفيرت ومكي قاعد دا غن ثملي ثاكين بنفليس ماشا ذيك ران توني وين الديفان صغور كراني نغماسنيك صوض نكشمنا داخل تزقى تسيلم ثنسا امسلايد فاهيلي نسو امسلايد غاف فرانتاكي نتسلوي ثين غماسن ذي تزور طاس ديك السن وكصوضنا ري وكنا ذوضن غاردين لان ويديك قيمن ذي تمسار سيثنا لاكار توفيرت مد روحن اما سيثمنا تصناس كوندا اد تواش كاعني وكن هذا تيكين ذوك سيوض نسالن نثني نقال اوركشيمنا راه شكون اور صوضنا دوضن غاردين بلا شك ويديك شمن ذوي ذا ديفكن تفوت تستوني وين عفاش حال اقلان زدخل الميتينغ كينا غدنا علي بنفليس ذي مناطن توفيرت ذي لوان اذيال ميتم دي بواساكي خاص ما الى تسلس ناض طلام يغني ديال امسفانيين ذوي كملن ذي السوغان نسند العياض نسن مكالا ثوذابو ومكال ذاغن ثفران تاكي نتسلويثن بلا شك وغار نسالن ذوي ذا ديفانن اما غافتوغزي كيراكين غاد نوغال غورسن ستلقي ذي غورميس بوسكا نقدر نشتكي ذا ندران ذي توفيرت ذي لوان مد مسلاي ضعافين غماسن مازال تناغنا في زرفان السينما ويدي خدمن عرثار ميسين ثيرليين لي بريفي التلفزيون ثاكي يكون بريفي ذي نغماسن يلوى مكيدي سفام يلوى مكيدي قار ويقار دوا معذور ويقار وذ الحقيس مشى اندا الى الاعذار ما الى تغمون اطيج صغرفال ذي لواني ذي ويدي خدمن غا البايلك يتيلد الحرس فلاسن مشى ارسوس من الامذيه اثيد نوالي ذي ثوني ويناكي كيون ننجموا دي لنا الساكي ناند بلي اني نغماسن الراديو نتمورث للجزائر ذي وخام اندث الراديو ذي ثمانية ثيدي فغني اثنين سوثورن ثيرلين سوثورن داني ولكن هذا خدمن وار نصفا ستزدقن بلا الحرس اشكو قارن الراديو ذيلا بوذوذ نغم الطافكين الاذاعه ذيلا نتزايرين ذني تيتخلصن ونغماس ذني تيتخلصن يسف ادياوي يسالن بلا ما ثلاث فران غيلاد الحرس كون جاد ولي مشي طوح نيض ذي ثونيوين كيون ونجموا ادي لنا الساكي الراديو الجزائر خدمه عموميه اذاعه حره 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 خدمه عموميه إذاعة
هاد سميكتا كان كرا نغمسن ما ذويذ يخدمنا راديو الجزائر لاشين تروا ذويذ جبدني منزل نا استخرم تنسق مدقان نسند قوسانا كيعدان ويذ ندي فون ذي مزورة ذي الراديو ذي تلفزيون الجزائر يناد الحرص في اللاسن لنويذ موكسن ذي ذويلين لنويذ ران ذي الريف ويض خدما ذي الحرص أمقران سميكتا كان نغمسن جيون وغميس لو طون دالجيري قوسانا كيعدان استخرم تنسق مدقان نخدم منسن ونثني غران يون بغراون دا إديان ثغريم دوكال سني وكنا دفدن غار ثمان سن سي ثمان نظني وكن أذي تشوكس الحارس إدي تسيلين غاف ينغمسن غير مشجارنا اللي جورناليست ما تساوين يسالن قلنا نشتاقين ذاين يرزان الخدمة نتغمسا ذي ثالث نمو السوياكين أغرفان أنقيم ديما غاد قموش سياقي ونغالي ثيكل تنظن غار وين يرزان إفدي أن يمزدا ميال ثفران تسلوي ثم دي ثبوساقي يوثن تكلي النظن أقيض ثلاد ذي ثمنات وهران غار ومالو نتمور ثلث زاير أندا غاف ثغزي بوساناكيا وكيعدان وذي زدغن ذي ثمذين وهران ذويذ إقلحون ميال ثفران تسلوي السثورن ذي ثوذوث السثورن ذي ثغذمث أي دون صوصاضوفات دون القانون السثورن لدغا ذوك أضلاق قل مزيان التل مزيان ذوي ذاك يتسوى كارفن ناوي ذو بين غار الحباس ذي ثالث نمو السياقي أغرفان غاف تيكتن سن غاف تسارثيث إدوبين المندن تقذوث المند بين الهان ذي الزير هاد نوالي دغا كران تونيوين ناضن تيكلين يدي لان ثم دي ثاكي ذي وهرة بلا شك طاس نتوفغي وين وطاس نفدين دي تسيلينيا اللي يضم ذيث مديث بواساكي داغان اكنو ثانو من بلا شك ذي فقايث ذقاث وارثيران ممزدا نث وارثيران ذوي دي ثفانيا الثم ديث تفاند ولا ذقزال ام ذيا واساكي ذي لوان اذيين مزدا غون زان ثفران هذوك وطاس نملقان تمورث للجزائر دغا ذي ثمي وين تلماست وغين تسم ذيا بوياكي ضراد الساكي ذي الخميس ناغ ليزيسال الخميس يسارن دا امزدا ذوي اكفدن زدات غيوان زدات لا دايره ومذلن ثبورت البيرون تفران تندا ادنان ثفرانت اودسيليرا ذي ليزيسير اورتسن قبلارا ذيك سالني غادي ديفرون ثم دي بوساكات سمكتا ذاين ادي ضران ذكران تغيوانين داغان الولايه كين بومردا السماء ذي الناصريه نغ العزيز نزعموم ذي مزريث سيدي علي بوناف الجوايه نهار ثامي وين داغان نظن انا غير بويا كي داغان اين دي ضران ذي ثمناط سيدي عايش ممزدا سيدي عايش
دارش إذا سيدي زين قاث وغريس دي فقايث ذوي ديرسان ذي يوثن التيكلية الساقين داغن أبضان غار ثغيوان تغار لا دايرة وهين ثفران تيوكن أتيلي تسمكتير وفرين ذي ثمورث الجزائرنا لي زيلو الميار لوك ذوي لا بيوي وتسيكينارا ذوك سدس فران تيمين نثني يتشوكسسنا يجي تذبلتنا لادمينستراسيون أدي هكينا كون نشتاقي خاص ميلا ذاكي قلان الميار نثنين قرناس ونسل دايرة ثيبوران البيروات تفرانين ونتسكراين إلان ذاذافونا ذا الجهد إغري فاسنا وسنداني خدام نسن يوكنو أورقرنا رايما نسن دقوايا كيام ذيانا داين ديضران أساقي ذي سيدي عيشة كون جاد والي مشيط ذي ثوني وين انتيكلي لو كذو نجمع دي لنا ساقي صوري مزدان العرش أثواريس ذاين دي ضران ذاغن ذي الصدوق مي ولا ذي مزدان الصدوق ذاغن ذويذ إيجان يوثن تيكلي ثمقران عندها السثورني ولكن أديلي وضلق قل مزيان لاكو تل مزيان ذوي ذاك يتسوى السنان صوتفن ذاغن غير الحباسي مخالفا ذي ثمورث الجزائر ثوكسان الحرصاكي ذو سخدم تخريطنا لا فيولونس ذي غير غاف يمسفانيين ذي مرة ثمي ويني مخالفا تمورث مي فاند كاني وكن أدينين أراين سن تموغلين سن مجال ثفران مجال أذافو مجال أثونا نيض داين الدغران الساقي ذي صدوق قد نولي ذا كنا نتوغني وين بننجمع جي تخليا جي ذي صدوق ثمورث نورا ولي ومقران الشيخ حدث pour faire une marche pacifique, pour dire libérer les otages, libérer les détenus. لكن عن طريق الصدق والله مع الديتوني خارج الجزائر وفي تجريد مخلوف بيبيع et ainsi le quatrième soit transmis à c'est le camarade qui est le secrétaire général de Rage essayer de demander leur libération ainsi que la libération de tous les détenus d'opinion باش يديني داغن ديكتاري واش الصدق وقتنا الفوت ولاش الفوت ainsi que الحراك يكون تسارع jusqu'à la satisfaction de toutes les revendications populaires. Donc, la marche, ça a fait démarrer avec une grève générale de 3 heures, de 9 heures à 10 heures. On espère une mobilisation forte, la population taïmane se maintenir pour la marche. Bonjour, on est à Sadok pour apporter notre soutien indéfectible, soutien rage à toutes les forces justes. On est là aujourd'hui pour soutenir nos camarades, soutenir les détenus de la liberté, de la dignité, les détenus qui sont à la prison de la Harrach, d'un régime arbitraire et autoritaire. Nous sommes là pour soutenir Fouad Wichar, Bibin Khloud, Tigrin Wafi, Kherdin Mjani. On est là, on va défendre toutes les causes justes. تحيا النضال فليسقط النظام الغاشم. زرمي تلصاكيس 4 نظام هذا بوغاي مازال يكمل الساسيس عندها يحبس يونو مغناس نتا كنت غيوان الصدوق ا لوكيورونس دو مسيو ميشيل فؤاد سيكريتير جينيرال نراج نرنا في بداية غيوان الصدوق المخلوف بيبيان وفي تيكرينا كنت خارجين من الجميع نكون نفرد في القوة غير وكنا دمينيا يولا بوغايا ورمحنا راه اكنا دميني بلي امنو غمر ارا دي كمل افاني عنا في فراني ناين لو 2 ديسمبر نكون دايك غيوان الصدوق اما غترافير تو لو باي تدز تبرز تكفى كي فراني نايتيلو تاوي نتا يويد نروح الساقيه ارتدوي
العطيب من داو في تمورت الجزائر غادينا راه نبدل غنروح للجزائر تماينوت ان شاء الله كاولي ورديه كنمير فنونا منو غادي كلشي. بربر تيفي قناة الشعب، بربر تيفي قناة الشعب. ولاش البطولات. سمكثيغ ذي بقايث ثيغيوانين ذي ثوقت تيذ إدينان أورتش دون ترى ذي ثفرانتاكين وسيثيكال تغارثايض ثفغند إمزدا غمذيا ثم دي ثبوساكين ذي بقايث ثم ذي تمقرانت أساقي ذا غن ذي قوقاس أين دي ظهران ذا غن دقوطاس نتمي وين ما ذقاثي معوش ما ذكار ذي قفاذو ذي ققفو ذي ثغيوانين يمخلفن ذي دايران الولاية بقايث سيف بقايث غار ثيزيوزو ودنوالي كنا نتوغني وين ذا غن جيونو نجموعي دي لنا الساقي زداث لا دايران تمناطن ذراب نخدان ميرابو عندها يمزداغ نتغيوانين يتابعن غير ميرابو يديروحن اما سي ثاث مايت سي تمناطن سيدي علي بوناب ويدي ديوسان سي ثيرميثين التودرين اذا سيدي زين ويدي زدغن ذي ثمذين تناصيلا راشنين النظام الى ناكين غار سيدي نامان ذويذ ايكوغين ثفران والسوثورن ذي ثذلتي وكان اتسرثق جرث غار ثيرمي ايثيكلتا النظام لادمينستراسيون شاف دو دايره لو ذي مراين نتغيوانين على الدايره ادي لهون ذي ثفرانتاكي ذي ميرابو ذا غنا كاد نسوالي ذي ثوني ويناكي قرناس ولاش ثفرانت اورتس نقبيل هذا ذي ديضران تصبحيث أبوسا سي ميرابو غار تيزيوزو كرا كان كيلومتر نقلان ثلاثة غاني وثنتيكلي تصبحيث بوسا كيالا دغاد كواس الأربعة تشوفها بويدي قدشن دكو حريش نوسيكمين يتسكين غار وطاس السنديكات مخلفين لي سنديكا اوتونوم ذويذ إدي فون اثني مجال ثفران تنتسلويث مجال ثوطفيوين مجال ثكرت والسوثرن إواكن الجزائر بازكاتيلي المندن تسوثيوين قل مزيان إواكن أذي ذيرن ثمور تنسن ورقل نرا وتصرحوا نرا وتسمكين نرا ثروحين نسن ذي البحار أكن دي ضرا ذيك سكواسنا كيا إزرين دي ثيكلي ذي نجموان دي لانا ساقي ذي ثمذين تنا تيزيوزو تسمكيا ذكوطاس نتامي وين النظام إسلوين تغيوانين ذوي دينان ثبورث أتسان ثهقا ثفرانت أودت سيليرا البيرون الفوط يتسوى مثل ودان لو كذو غرف شكو ذا غرف نع ذاك ذو إثني صوض ناردين داين ديضران أمذيا ذو غريف داين إديضران ذي بوزقيان داين إديضران ذي فوغني ذي بونوح ذي تيزيغنيف ذو قطاس تاميوين النظام أكن ذا نيوزكا تسواقنن أطاس نيفديين ذو قطاس نتغيوانين مي المزيان نموسون إديثفان أما يالسن الجماعة غاسن ثلاثة ذقو سن نظن جرند ثغري ذقو طاسن تغيوانين وكان أدرسن سنة ما بلا شك ذاين وغراد نغال أزكا ذا غانا لدغا عندها يتسوعين يون وسلاق أم قران نقراف جنرال يون تليف بوكراف ما الخدمة نا تغولين نظن إواكن كان أدينينا لا فرانت إواكن داغن إمزدا أدسوثرن ذو أضلاق ذو السراح ودفكن أفوس نتلل تنالا سوليداريتي يويذ إقلان ذي انحراف لو كتواشولين داغن نسن إقلان كثرة ذي الزيار مذيا أكن دنان ورفع نسيان الدي دي جران ثغري نيض يوث تاليث بوكراف مثون غن جراف جنرال وز كذا ينوغر أدنوغال بلا شك ميد مسلا هذا غاف سي ان ال دي ويدي ديف كان خرا نسالن غاف فيم غناسني قد شندقنار يطف ثمسولتا ذو سنة قاعدان عدن زدات بومزرفو أمذيا أسامة بركان تان تمناط تيبازا يتوطف ذي ثيكلين الجماعة 15 دي نوفمبر عدان ذي ثمناط تيبازا يرفض أن يمازيغ ناي يمازيغ درابو أمازيغ جمعت ذي الكوميسارية يعدى زداث بومزرفو ديك سلن إنقوران يغدي دنا سي ان ال دي ويدف كاني مغناسني قدشن قنار بركان أسامة هذه لين وبنت غار الحبس العظيل نا ديتونسيون
بروفيزوار ديك السالن إدي فغن تسمكتي هذا غنيوني المزيد ديما إكقدشن ديك موسو دوبي بنوا ياسين نتا إقار ذي تسداويث ذي ثمناط غيليزان إيضلي ثمسولتا تين إقروحن سخا من سن عندها إثرفذن يرنا خدمن يونو قلب ذينا ذيك سالن داغن إدف كان مغناسن إقدشن ذي ثمناط غيليزان ذي لوان إذي ثمديث بوساقيفان تدخران توغنيوين لمزي الياس رجدال غافن سقيضلي وديفان رها قارن داكن يزمال الحالة هذه مسولتا إثيوبين أرثقالا فان تدخران تولافين بلي سرح ناس ثمديث بوساقين بلا شك إذا نتساكن هادي فكان أوغار نسا لنا فين يضراني ذسنا ديون ويلمزي يكتواسن دق مسودي ثمناط أنوهرا غارو مالو تمورثنا الجزائر انشتاقي هذا اديو فرارن ثمديث بوساقين بلا شكاين ادي جفدن البالي في كلت النظام تساكريتك توسخ من صغوري غال تغليست الساقيني ذي ثوفيرت مثام سلطاتين ادي كان الزضمه غافي مسفانيين اقلان في الدن اوغين وكان علي بن فليس هذه يكتمل اللي في سلمان دن فرانت تسلويث الساقي ذي ثمناط توفيرت تصبوذ يتواطفون تصبوذ اكتواجرحان ذيك سالن دي تالين ذي قنارن بلا شك وغير عفايقي ذين أديفان النغد هاث إتساعتين ديت دون ودنوغال أرغورس أزكا ذي لهنا نشتاقي ذي لوان إذي هاثو ذافو نثنين سمعو زكان ودسلين على وين يقارو كذوذ الجزائري وين يسوثور الجزائري لو تجزائريث السماثة لكن ثفرانت ودتسيلي على وذي توطفن أدت وسرحان فغان الجزائر بوزكاي دون استخدم ثحقانيث رايدون سي صضاف ماشي تاغذمث نيسن دهنا تاغذمث التليفون تاغذمث معنينس شرانا لا جوستيس ذي لواني ذي ذا غن امض برام زورون العسكر حمد قايد صلاح ادي تسكن اسن دهن الخدمه نيغال لما نمذيا تطفي وين بيدير فذنا ناي نتمازيغ نغيون الحرس غاف ونكشوم غاف ثمانية قوسان تيكلي وين بوس الجماعه امسلايد ساقي لوان ميقلا ذي الكازرنا مقرات غوارفاز مقران داغان العسكر انتيناوث حمد قايد صلاح ذوين أرغورس نتا إنا داكن نكوني أنقبل راه نكوني نوهي إجنطاضن غيفرانيا أدقرني منسن ذي تسارتيث الثزايريث نغلان جيرونس إترونجير ذي ثروفا نتمورث للجزائري من ناد إثيكالتا النظام إذا نكوني هذا تسيفرون وذاك ذوذ الجزائري ور يعاود دي إثيكالتا النظام في فراث تسافرانت كان نتسلويث إيجي تشوعين النهي ومرة ثمن تال لانت أكني في دينا 12 ديسمبر دي تدون شكو إذن تساثة ديوين ثالث النظام واتيس جهدا إثمورث الجزائر ناد ذي مسلاين قايد صلاح ذي لوان إذي ذي قنار تسبوث إدي تسبانن الجزائريين غنزان ثفران تنشتاقي هذين إدي جفدن البال ذي تحواشت نسال نموسو ثم ديث بوساقي وغار نسال بلا شك أنتي دافم أما ذي ذويلين دي تدون غادو نغال أرغور ذي غميسن بوزكا ذي لهنا إذا كنت نظن تسمك فيها كونو دي تابعن بربر تلفزيون زمرم أتسيكيم سوشيا أما تيولا فينا لي فوتو نوان تونيوين لي فيديو نوان هاد تفهم غار وطونا جيد تشوالي ما تساويل واتساب وزطايقين انترنت ناستاويل داغن فايبر يوكن ثونيوين نوان وثاني ثنون التين أراي يسدون إسالن غاتسلحو أسالي ودفك تفوذ بين إضارون ذقنار أتسميكتها كان زمرم أنتي تشجام إمدوكالنا دويذ أثي مقلن أثفرنن بلا شك نغو السفوث إلا قرا أبدا أدي شجاع أين يفان إلا قدغن أدي تسحقق باللي تيدتسيلا وذن نغ سوذ مقران دنسا أدي طفن لي فوتون دنسا أدي يطفن ثغنيون تسمكتا في ثغولين يمخلفون أو إذ كان أذيلي سلق دار أو إذ كان أذيلي سلحرمة تمقرات تنشتاكي كان إذ سنغي سوي بربر تلفزيون ذا سيوض نسالن تخشي بين ضارون ذي ثلاوث بلا ثخريط بلا أمنوغ بلا أمشاو أشكو أكن قارن وثو مسو إلى قتيلي كان 60 تلويث 60 لنا وزيريا ذي ذير ذي العز ذي الحرمة ذقوكال لمولانيس ذقوكال لجذوذيس ذقوكال ذاغن اللاصن ذقوكال نمزورا نمزغن
نتمازغ وقبل هاد نسالي غميس تمديث بوساكي فغا كان سيسمي وسيسم ني خداما ذي مضبران وسيسم داغن ني ملتاغن ذوي ذاك يتابعن بربر التلفزيون انا عزين ثوا شلت بمداكلنا مصطفى الشريفي وين كاين يخدمن تذويلت ثيغ منا تروحوا نسيت دارت غار ثايض يتساويد العوايد ان تودرين ذفافاس يقبضن غار لا فوربي ماس محندو في القسم محندن في القسم ذا سلماد ذي ثمناط نذف ودو انت دارت ثمكيا ذفوث العرش نذ جماعي بضغ لا فوربي يظلي ثمضلتين السديلين ازكى كندنا ذي ثدر ثنسن تمكاد فوث قاث جماعات قاث فوادو ذقواضيان سيسمي وضغا سيسم ني خدام من ضمن ضبرن بربر تلفزيون ازياك ثوا شولت الشريفيم دا كنا مصطفى اما ولا نسن الحفاف نسن سوما ذوي اثني قربان فافا سفلاسيا فوربين سيفك امكانيس ذي الجنث وذي سيونفو ذي ثلويث نثني اسنديازن والسندياوي صفار هذه ربي جا سند البركه وما تبغى ما تعزم ما تزدغم وثبايد مرا في وضعين غفات ودو تبغى اتعزم من يرد ثمضرتين سديرين ازكى ذكزال ذي ثمكاذفوث قاث جماع ذك ثفوادو ذي الولايان تيزي وزوم سواء شتاقيد نصوضيها على ثقارة بومي ساقي في كلت النظام ثم دي ثنون تسمقاس تحذر ثو كما نونا دمنا غيد وناس كاذي لهنا ذو قومي سمزور غاف الوحدة ذوزقان غمي سويسين غاف 8 سياري مرني إثي كلت النظام تحذر ثمانون ثم دي ثنون تسمقاس أرثوفاث